سعد الله مساكم متابعين بكل خير. اليوم جلسة جميلة مع الأصدقاء الأعزاء الأوفياء الجهيمي بن ماجد الهجهوج السحمة ومسفر بن هادي العيانان الخنافر، الله يحييهم. يوم جميل وممتع، شعر وأدب وعلم وفوائد وثقافة، ومن الأيام التي أضافت حقيقة أضافت لنا جدا. نبدأ مع الجهيمي ابن ماجد الهجوج، الله يحييهم. مرحبا به، مرحبا بك يا ابو ماجد. الله يجزيك طول عمرك. يلا بحظ قوي لا يميل ولا يطيح، طلبت الله الاوله يا ابن ادم بدها، والله وفي ذمتي ما يصح الا الصحيح يتقدم للمهمه صبي قدها. لو ازود جرعه البنج ضرت الجريح، امسك قلوب العرب بالشعر وهدها. للشمطري والنفل في بنات الفكر ريح، واسمها واسم الجهيمي وجدها جدها مهبل اللي يحسب الصبر لابطه ما يبيح، ما در انه يجرح السبد ولا يقدها. انت يلي تظلم الشعر بالقلب الصريح، تدبل تبود العرب والنفوس تسدها. في قنوات الفضلات تجر ولا تميح، والقصيده بينه واسمها في خدها. لا تصدق من يصفق على الصوت ويصيح، العرب تضرب في يمناك وانت تمدها. يا وجودي وجد من غرها الهرج المليح، لين طاح الطاحه اللي شكا. يا وجودي وجد من غرها الهرج المليح، لين طاح الطاحه اللي شكا من ضدها. او وجود معارض السيل وبكاره طفيح، والمسيله ضيقه والجبال تحدها. هكذا الدنيا يموت الشقي والمستريح، لو عد قبورهم ما قدرت اعدها. القصيده جات من قلب ولسان فصيح، ودينها الاوله والقصيده ودها. وقفت مثل المدح، لو وقف عند المديح انقبلها راعي المعرفة والرد. الله الله، سلام سلام سلام. ها اعطونا يا شباب، الله لا يهينكم. احنا نطلب من الشاعر الجهيمي قصيدة غزلية، وحن طالبينك طلبة يا ابو ماجد. ما تخيب ابشر والله، ابشر ابشر على خاشمي. عليه والله الشح. قالوا لعلك طيب اجناب واقراب، قلتيه طيب جابت دون جابه، شلون اطيب وخافي الجرح ما طاب، جرح المحبة للعدو يندعابه. أنا ذبحني ناقش الكف بخضاب، اللي نهوده ما اداني ثيابه، اللي ثمانه وضح بيض وعذاب، واللي هرج كنا الحلا في جوابه. ونبيس من فيه العسل حالي وذاب، يا هني من ذاقه وشمه وجابه، والخشم سلت سيف في كف نصاب، في ملعب من شاف لعبه حكابه. وعيون فيها سكود ماكود وحراب، والمدفعية والشبح والرقابة، وقذيل تنشقر لها القلب لعاب، يلعب لها لشافها باعتجابه. والبطن ملهوف يقيل به الداب، البطن ملهوف يقيل به الداب، ونقام شلن الرداية في ثيابه. والعمر عشر وخمس بحساب حساب، حساب حساب وكيد حسابه. وريح الجسد من خلزته كانها طياب، طيب اللي طب السوق كل اندرابه. يالله يلي من ترجاك مخاب، يا منزل القوران نتبع كتابه. يا ربي عطني صاحبي سيد الأحباب، اللي خذ قلب الجهيمي انهابه. هذه 3 سنين نشاد خطاب، حلو النشيد لحنه من أسبابه، أقنب قني بالذيب في رأس مرقابه، طلع عشا والصبح نور حضابه. سلامت سلمت صحسان، معك السناب اليوم. يا حن قلب الجهيمي حنت العربي، ما ذاقت الماء ولا راحت من الطاية، 15 خلفه وحيرانها جربي، ما عجربها ما الماهي بمرعية، على وليف من اليمه تيسار بي، عرضني القيض والأرض الخلاوية، أروح واجيه وعود مع دربي، يا مزيان الروحة ويا مشيان الجاية. سلام. قصيدة مثل اللي قبل شوي. يقول الحب يا جهال سر العاشقين، مهو بسوق فيه بيع ومشترى، له لذة اللجات من بين اثنين، لذ من در البكار العفرة. أنا حبيبي لا دقاق ولا متي، بطنه مثل بطن العسيف مضمرة، والردف شطح وير العفرة السمين، يرضى حليب وفي زهور وغدرة. الله يعين الصابرين المستحيل، كم واحد مبطي وجرحه ما برى، يا راتب اللي منوته القلب الحزين يهيض السواق لمنه سرى. صوت المكينة لا صياح ولا ونين،
صوت الدب اللي ساري له مع ثرى، الحاضرين يعلمون الغايبين، هذا كلام الشاعر اللي يذكر. الله صح لسانك، لهن لهن الله لا يهين. معنا ابو ماجد الجهيمي ابن ماجد الهجهوج، ابغى يعطينا مسحوب ولا مجرور ولا من الالحان. ابشر ابشر. يا صاحبي لا تدلع وانت دلوعه، وردة وشمطري ونعناعها وراحانة، عليك قلبي يعروقه منها مقطوعة، ما باقي إلا وحيد بيلحق اخوانه، كنيتي من جداه النوح ودموعه، سنه صغير وعلمه عند عمانه، ما يمرح الليل من برده ومن جوعه، الليل يا مطوله والعين سهرانه. سلامك. سلمت صاحي سانك ولا هن. الان مع ابو هادي جعلها سلم، عطنا اللي قبل شوي. يعني انتم تبونها باللحن؟ اي نعم. ألا حبابك الرايح يا وفي فلوس، يا ليتنا بني من البنك مليانة، الشباب بينهم محاورة بداية الآن من مسفر بن هادي، والرد ننتظره من الجهيمي بن ماجد. نبدأ بأبو هادي. سلام تسليمة وعداد وبلا المطر، تسليمة الله للمجوب غنيبة، تسليمة الله للمجوب غنيبة. اسمع يا ابو هادي. سلمت. يا مرحبا من هجوس فيها علم وخبر، يا راعي البندق اللي جيت تدريبها. سلمت. سلمت يا ابو ماجد. نبغى نشوت الجهيمي شوت وسط البحر، من شان يسبح مع الغبة ويغديبها، من شان يسبح مع الغبة ويغديبها. انطعت شوريت وقع لا تطب الخطر، قبلك ريا جيلي كسرنا مشاعيبا، قبلك ريا جيلي كسرنا مشاعيبا، لك على الهول والنافك لفتت نظر، ذب الغصيبة وغنوا في مراقيبة، ذب الغصيبة وغنوا في مراقيبة. اسمع يا ابو هادي. سلام. لا تغرك الكبسة اللي تحت ظل الشجر، حنا نعرف الحصى ولا انت بذيبها. الله الله صح سهل.
الحصى ولن تذبذبها. جات منك يا شاعر. يا ذيبة يا ذيبة قدامك ذياب وموتى حمر بعض الرجاجيل بتوسم عرقيبا بعض الرجاجيل بتوسم عرقيبا. حسنة الشعار الله لا يهينهم ويبيض وجيههم. وهذه محاولة غصيبة هالعصر ومحاولة الليل إن شاء الله فيها تحدي وهادي وابو طال عمرك ولا قصرت وكلها ببركاتك أنت ووجودك اللي جمعتنا وجينا علشانك والله يبيض وجهك ويطول عمرك. يا لك تسلم. احنا معك دايم. تسلمون تسلمون امتعتونا صراحة. الشاعر الجهيمي جعله يسلم شاعر نجد وشاعر قدير وشاعر قديم. معالك زود. ولا أساوي نفسي بأخوي الجهيمي صراحة احنا من تلاميذه. ما فيك مقصود. لأنه شاعر قدير وشاعر قديم شاعر محاورة ونظم. الجهيمي من الشعراء الكبار كثير من الشعراء لعب معهم وشرفنا اليوم في الحصاة بهذه الكرامة. عبد الله مساكم موعدناكم الليلة بإكمال المحاورات فنسعد الليلة بالشباب وإعادة المحاورة. أستاذي الكبير أخوي الكبير والشاعر القدير الجهيمي أنا تعلمت من الشعر. يا سلام الله سلام عد براق المخيلة عند بن جنبان يحفر كل إله كل بنا عند بن جنبان يحفر كل إله كل بنا مرحبا ترحيب انت مشي مثل سيل المسيلة وابن جنبان السنافي فالمراجل ما توانا وابن جنبان السنافي فالمراجل ما توانا هيمي عطني يا الأخبار يا راع الجميلة كل ما قلت الكمنا يا الجهيمة راح تمنى كل ما قلت الكمنا يا الجهيمة راح تمنى الكلام اللي تحبه ورده واسمع بدله الله الله وانت خلك في ضعونك لا تجي ما تضعنا وانت خلك في ضعونك لا تجي ما تضعنا الله يعينك على المشوار والحملة ثقيلة والحملة من ثقل لازم تشيله يا جمالنا والحملة من ثقل لازم تشيله يا جمالنا اسمع إن بغيتوها قصيرة وإن بغيتوها طويلة رميتوها رمانة وإن طعنتوها طعنة وإن رميتوها رمانة وإن طعنتوها طعنة.